عينيا تقبرني، يخلي لي اياك يا رب، لك تطلع على رمشي وعلى خدي تهدي، خلي لي اياك وما يحرمني منك، تقبرني ان شاء الله. شو جاب سيرة اخي هلا؟ راح انقلع. اي ان شاء الله سيارة بلا نمرة بتشيله يا رب. طبعا لسه عقله على الدقة القديمة، ممنوع الحب وممنوع التعارف وممنوع احكي مع حدا. لك ما في احلى من الحب، لك تقبرني تكفني بايديك التنتين يا رب. مع مين عم تحكي؟ استنى اخي كرمال الله خليني اشرح لك القصة. لك قصة شو؟ في وحدة انا بعرفها شافها اخوها بنفس الموقف عم تحكي مع واحد قتلها، هي اندفنت وهو راح على السجن. ما بعرف، ماني متذكرة منيح، يا 3 سنين يا 4 سنين. انسجن اخوها وندم، ظلمها، طلع ظالمها. كرمال الله خليني اشرح لك الموضوع. لك اكثر من اللي شفته، اشرحي لشوف. شوف البيت اللي وراك اخي، شوف البيت هذاك. عم لك افتح الباب، لك افتح الباب، افتح الباب. يا الله انا شو سويت بحالي؟ لك افتحي، افتحي الباب، بدي اكسرها، ها افتحي الباب. لك اخي شوفي؟ شوفي اختي انا مصومة عم تحشرق وتحب. شوفي كلها سمعت صوتكم. كلها سمعت صوتنا؟ بسيطة انا بفرجيكي. ها تعي لعندك انت، تعي. شوفي بتروحي بتدقي عليها الباب وبتقولي لها اخي راح، ماشي؟ تمام. يلا روح لشوف. اختي اختي. شو بدك؟ اخي راح. نانو. شو؟ براس حبيبك يزن انه راح، بعرفك ما بتكذبي. حبيبي يزن، الله لا يوفقك. انتوا لازم تموتوا، انتوا لازم تموتوا، عم تفهمي؟ عم تفهمي؟ يا الله صار لهم ساعتين ما في صوت، شو صار؟ معقول يكونوا راحوا؟ خليني افتح شوف. بسم الله الرحمن الرحيم، مين هاي؟ بس بدي اعرف ايش ذكرك بحبيبي يزن؟ ذكروني بحبيبي يعني بالقوة نسيت.